انفجار بكي عدنا يصير. ادري شلون ما نصعد بعد كيف. وصارت دقة بي شلون ذاك اليوم من باب المعظم جيت عبريه. وصارت دقة بي شلون ذاك اليوم من باب المعظم جيت عبريه. صعدت وحدة يمي مو عجوز تقول، أظن يمكن عمرها تقول 600، كلها مدقدقة من الرجل حد الراس، لاها من الجنوب ولاها كردية، ملحقة على الرشيد وشايفة القعقاع، يمكن حاضرة بصلح الحديبية. حطت كيس يمها، حطت كيس يمها، الكيس ما ادري ايش بيه، كل ساعة وتمد براسها شوية، تتلمض علي وتلتفت كل ساعة. قلت الموت جانا وقافلة علي، قلت اعلاسة جوز وصعدوها هواي ودزوها علي دول الوهابي. قلت اعلاسة جوز وصعدوها وياي ودزوها علي ذول الوهابي. قلق كلش قلق، جبت الدرب تعبان، قلقني التشيس كلش، حط مرض بيه. الحقيقة أنا خفت، بايق هوا من التشيس، أول مرة عدت بيد رجلي، جوز حزام عتها ومن تفت حنموت، جوز مفخخة تطلع الحجي، يبس حلقة قمت، يبس حلقة قلت هسه علينا الثور، وأول واحد أنا يموت بالكية أمد روح رد، بس أنا متها شلون الكية ها كبرها تقول قوطية. شفت انا عليها وخذت منها التشيس، قلت ميت بعش وماكو كل شارة، طلع كله تتم ثار العجوز تريد تاخذ منه حفنة تلفلف جقارة. سرسرية فجروا قبة إمام الجعفرية، هذا مو جده محمد يا طغاة العفلقية، هذا بن فاطمة الزهرة، هذا بن خير البرية، والله ما بيكم شريف لا وحق حامل حمية، كاف مو طلعت روحي وبس ثورا كلها صاحت طائفي. أدري شنو الطائفي؟ طائفي يعني أنا أموت وأنت تتهيقل علي، يعني ذبح الشيعة صاير على الهوي، هي هاي الطائفية سرسرية. حمد ربكم أنا ساكت، روحوا بوسوا المرجعية، والله لو صاحوا جهاد كان سقطنا العراق ب10 من الناصرية، كان جتكم زلم من أهل الجنوب كفها قتل يسطر كانها طلقة بندقية. سرسرية ساعة غوغائي يسمون الجماعة، وساعة ذولا مسودنين الشيعة ومتانين مهدي، وساعة سووني مجوسي، وساعة جيت ويا الدواب من الهند يعني اصله هندي، انا هندي يعني ابو ميتاب باتشاتشان جدي. هلا اقول امي اذا تشعل بخور ريحتها تكزبر بجلدي لان هندي. والله لردن على ابوكم لبهاي المسرحية سرسرية. صار 3 سنين ما زاير امامي وانت سديت الطرق كلها عليه، انت مو تحتب علي تقول من الطائفية. يلا صفي لي الامور، شلون اسوي لي نفق من جوزوه وبس اروح انا انذبح يعني انا اموت، شلون فهمنا ازور بباراشوت؟ وانت تتخيل المنظر شلون اطوف، شلون ادعي، شلون افتر. انا اقول لك حاله وحده بيها اقدر، الا شد روح بقذيفه وعلى الصحن انطلق سنتر وشوف.